لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. أذنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت، أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. وهذا الدين الذي دعت إليه الرسل مبني على أن الله واحد في ربوبيته وملكه لا شريك له، وواحد في أسمائه وصفاته لا شريك له في ذلك ولا نظير له، وواحد في ألوهيته فلا ند له ولا معبود سواه. أيها المسلمون، إنه يجب على المسلم أن يسبغ حياته كلها بتوحيد الله في أقواله وأفعاله وتصرفاته وكل أحواله. قال الله جل وعلا: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له. فيوحد الله في ركوعه وسجوده، وفي ذبحه ونذره، وفي رجائه وخوفه، وفي دعائه ورغبته ورهبته، وفي استغاثته واستعانته، كما يوحد الله في جلب طلب النفع ودفع الضر، لعلمه أن القادر عليه رب العالمين. والذين تدعون من دونه ما يملكون من قطمير، إن تدعوهم لا يسمعوا دعاءكم ولو سمعوا ما استجابوا لكم. أيها المسلم، إن المؤمن حقا يحافظ على عقد التوحيد، يحافظ عليها من أن يطرأ عليها ما ينقضها أو يبطلها أو ينقص ثوابها، فيجتنب الشرك بالله بجميع صوره، لعلمه أن الشرك بالله مآله النار. إنه من يشرك بالله فقد حرم الله على الجنة ومأواه النار وما للظالم من أنصار. ويجتنب الوسطاء والشفعاء، لعلمه أن الله جل وعلا ليس بينه وبين خلقه واسطة في جلب النفع الضر، وإنما الدعاء له وحده. قال الله جل وعلا: ولا تدع من دون الله ما لا ينفعك ولا يضرك، فإن فعلت فإنك إذا من الظالمين. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو، وإن يمسسك بخير فلا راد لفضله، يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. والمسلم أيضا يجتنب قصد القبور وسكانها بالدعاء والرجاء، لعلمه أن هؤلاء لا يسمعون دعاء من دعاهم، ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وقال: والذي يدعو من دون الله لا يستطيع نصركم ولا أنفسهم ينصرون. أيها المسلم، إن المؤمن حقا يزين توحيده بالأعمال الصالحة، الصلاة والزكاة والصوم والحج والبر والصلة والدعاء والقراءة القرآن والتخلق بالأخلاق الفاضلة من الصدق والأمانة ووفاء العهود ووزن العقود والبعد عن الجرائم والأخلاق الرذيلة. هكذا حياة المسلم. ولهذا المؤمن الذي زين توحيده بالأعمال الصالحة له خصائص تميزه عن غيره. فمن خصائصه اتزانه في فكره وعقيدته ونظره السليم إلى ما حوله. ومن خصائصه أيضا أنه ذو نفس مطمئنة وصدر منشرح وإرادة متينة يتقبل بها أحداث الدنيا صبرا على البلاء وشكر بالرخاء. ومن خصائصه أيضا أنه لا يخشى عقبة في سيره إلى الله وحمل رسالة الإسلام والدعوة إلى الله، فهو يستعين بالله ويصبر على ما قضى الله وقدر عليه. ومن خصائصه أنه يمد يد العون مع إخوانه المسلمين، يتعاون معهم على البر والتقوى وكلما يعلم الأمة بالخير والصلاح. وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. ومن خصائصه أنه ذو عدل وإنصاف ومسامحة ولو مع أعدائه، ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب التقوى. ومن خصائصه
أنه ينظر إلى هذه الحياة نظرة تفاؤل، ويعلم أنها دار عمل يزرع فيها للآخرة ويتزود لآخرته، وتزودوا فإن خير زاد التقوى. ويعلم أيضا أنه بموته تنقطع أعماله، وأن عمله مستمر إلى أن يلقى الله، واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. ومن خصائصه أنه يؤمن بنصر الله وتأييده لأولياء الله وتمكينهم في الأرض، وأن هذا النصر سواء بالظهور على الأعداء أو بالموت على عقيدته ويلقى الله بها مسلما. إنا لننصر رسلنا والذين آمنوا في الحياة الدنيا ويوم يقوم الأشهاد. ومن خصائصه أنه يوالي إخوانه المسلمين ويسعى في جمع كلمتهم وتوحيد صفوفهم. ومن أخلاقه ومن خصائصه تحكيمه كتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم في القليل والكثير، وأنه لا يقدم رأيا من الآراء على ما دل الكتاب والسنة عليه. قال الله جل وعلا: فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. ومن خصائصه أنه على يقين أن كل داع إلى الله لا بد أن يجتهد في نفسه وماله وولده، فهو صابر على كل البلايا لعلمه أنها تمحص الذنوب وترقى بالعبد إلى درجة العلا. وما حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم ولما يعلم الله الذي جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. ومن خصائصه أنه صالح في نفسه مصلح لمجتمعه، فنفعه عام ليس قال على ذاته. أيها المسلمون، إن عقيدة التوحيد إذا رسخت في أفراد الجماعة المسلمة فلا بد أن تترك أثرا إيجابيا على هذا المجتمع، فيتحول المجتمع المسلم إلى مجتمع طاهر عفيف قوي نقي ملتحم يحافظ على هويته الإسلامية. ولهذا كان لزاما على المؤسسة الإسلامية أن تنهض جميعا في المحافظة على هذه العقيدة. فالمؤسسة التعليمية تحافظ على هذه العقيدة من خلال مناهجها التي تربي عليها الأولاد البنين والبنات تربية إسلامية لتقوي صلتهم بربهم وبدينهم وبنبيهم، فينشأة صالحة مفيدة. كذلك وسائل الإعلام بما تنشر من فضائل وأخلاق وما صدى إلى محاربة الأفكار المنحرفة والدعوات المشبوهة. وهكذا كل مؤسسة مجتمع مسلم تحافظ على هذه العقيدة، لأن هذه العقيدة صمام أمل الأمة يحميها من الانحلال الخلقي والانحراف العقدي، ويساعد في جمع الكلمة والبعد عن الخلاف كله. أيها المسلمون، ويساعد في جمع الكلمة والبعد عن الخلاف كله. أيها المسلمون، ما أحوج البشرية إلى توحيد الله، ما أحوجهم إلى معرفة رب المعبود لا شريك له في الوقت الذي تقدم عنه فيه رقيا في أنواع العلوم المادية، إلا أنهم فئة من النهلاء لا يزال غارقين في وثنيتهم وجهلهم وضلالهم، وجاءت قلوبهم خاوية لا أمان فيها، نفوسهم شقية لا سعادة فيها، لأن الحياة الطيبة والسعادة إنما في عبودية الله وإخلاص الدين لله. ومن شقائهم أن سعى بعضهم في إيجاد فكر مادي منافي للأخلاق ونافي للدين والأخلاق والقيم ومبادئ ما أنزل الله بها من سلطان، يجعلها نظاما عالميا يحمل الناس على الإيمان به والخضوع لسلطانه. والحق الذي لا شك فيه أن الدين الذي يجب البشرية أن تؤمن به وتؤمن به وتلتزم سلطانه هو الدين الذي بعث الله به عبده ورسوله محمد صلى الله عليه وسلم ليكون دستور العالم أجمعين. وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا ولكن أكثرهم لا يعلمون. وهو الحق الذي لا حق سواه، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
ولهذا الدين المحفوظ بحفظ الله من التحريف والتبديل خصائص تميزه على الأديان المحرفة المبدلة المغيرة. فمن خصائصه تصديقه برسالات جميع الأنبياء ومحافظة على أصول عقيدتهم وثوابت شريعتهم. قال الله تعالى: قل آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن خصائصه أيضا إلغاء العنصرية، لا في اللون ولا في اللغة ولا في الجنس ولا في القبيلة، بل الناس سواء، أكرمهم عند أتقاهم، أكرمهم عند الله أتقاهم، إن أكرمكم عند الله أتقاكم أيها المسلمون. ومن خصائص هذا الدين جمع بين عمار الدنيا وصلاح الآخرة، فهو كما يصلح دنياه ويصلح آخرته فلا تناقض بالأمرين. ومن خصائصه أنه يرفع صاحبه إلى المستوى الأعلى بالتهذيب الخلقي والروحي. ومن خصائصه أنه دين الرحمة والإحسان والمسامحة، فنبي الرحمة وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. ومن خصائصه أنه دين العدل فيرفض الظلم بجميع صوره. إن الله يأمر بالعدل والإحسان، إن الله يأمر بالعدل والإحسان. وهذا الدين الحق هو الدين الذي يجب الشعوب أن تخضع له بسلطانه وتنضوي تحت عدله وإحسانه ورحمته لتتمتع بحقوقها الإنسانية التي ضمنها لها الشرع الكريم. أيها المسلمون، إن من الإيمان إن من لازم بالله تعظيم أنبياء الله عليهم السلام والإيمان بهم، وأن الله أرسلهم حجة للعالمين رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل، وعلى رأسهم سيدهم وأكملهم وأفضلهم محمد صلى الله عليه وسلم. فإن إجلاله وتوقيره ونصرته من شعبة من شعب الإيمان لتؤمنوا بالله ورسوله وتعزروه وتوقروه. وقال: فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي معه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. وبعكس ذلك المستهزئ به واستغنوا به من أناس انتكس فطرهم وخبطت طويتهم ودنت نفوسهم، يعيشون حياة البهيمية، عقول مختلة وأفكار منحرفة، وإن زعموا العلم والتقدم. أيها المسلمون، إن من لازم الإيمان بالله أن تكون شريعة الإسلام مصدرا لأنظمة الأمة الإسلامية في سياسة الداخلية والخارجية واقتصادية والتعليمية، وأن الشريعة حاكمة على جميع شؤون الحياة صالحة لكل زمان ومكان، والذي يلزم الناس بها ويستخطوا، ولا يجوز معارضتها بأي تشريع مهما كان مصدره، ولا أن تكون أصول دينها وأحكامها القطعية مجال للنقد وأخذ آراء الناس حولها، بل إذا جاء شرع الله بطل ما سواه. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا قضى الله ورسوله أمرا أن يكون خير من أمرهم، وشرذمة من البشر حطعن في هذا الدين بحجج واهية وشعارات زائفة. قالوا طعنوا في مسلماته وثوابته بدعوى حرية الفكر والرأي، زعموا أن الدين لا يصلح لهذه الحياة لاختلاف الأحوال، اعترضوا على القصاص والحدود بأنها تنافي حقوق الإنسان، واعترضوا على إكرام المرأة ورفع منزلتها وحمايتها من كل الرذائل بأن هذه تنافي التساوي بالجنسين، وزعموا أن الأمة الإسلامية إذا حكمت الشريعة انزوت عن الدول الراقية وتقوقعت في نفسها، هكذا زعموا، وسمحوا لأنفسهم بالطعن في الدين وتأويل نصوصه، وزعموا أن هذا هو الرقي. ولا شك أن هذه باطلة، والدعاوى اليائسة إنما هي جزء من الحملات التي شنها أعداء الإسلام ضد هذه الأمة لتغيير إبعادها عن دينها وطمس هويتها وتغريب مجتمعاتها، وتجر عليها من أنواع التبعية والذل ما لا يخفى. أمة الإسلام، إنه لن يصلح آخرها الأمة إلا بما أصلح به أولها، وإن أول هذه الأمة
أصحاب محمد صلى الله عليه وسلم آمنوا بهذا الدين وآمنوا بالنبي الكريم وبدأوا بأنفسهم وأموالهم وبذلوا كل غالي ونفيس في سبيل زاد الإسلام، فكانوا خير الأمم، وأفضلهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي. وبعد موت النبي صلى الله عليه وسلم حملوا هم هذه الدعوة وهم هذا الدين وهم الرعية، فنشروا عدل الله ونصروا المظلومين ونشروا دين رب العالمين، حتى عاش الناس بذلك في أمن وأمان واستقرار وطمأنينة. فواجب علينا محبتهم والترضي عنهم وموالاتهم ونشر فضائلهم، وأن نجتمع الساعة إليهم بكل وسيلة، فلهم من الحسنات الماحية والفضائل الجمة ما ينغمر فيه ما يظن أن نقصه عيب فيهم. إن أصحاب محمد خير الناس خير الأمم، يجب أن نقتدي بهم في صفاء عقيدتهم وسلامة منهجهم وفهمهم الصحيح لكتاب الله وسنة رسوله صلى الله عليه وسلم. إن هذا الأمر لهم المنهج لهم عليه هو ما فهمه من رسول الله صلى الله عليه وسلم، وربوا عليه تربية عملية شمل الأخلاق الإسلامي وأصوله وفروعه وأخلاقه وقيمه. وهذه هي السلف الصالحة أو السلف الصالح كما عرفه العلماء. وإن نبينا صلى الله عليه وسلم أرشدنا عند اختلاف المناهج والفتن والاضطرابات أن نلزم سنته وسنة خلفائه الراشدين، وقال: فمن يعش منكم فسيرى اختلافا كثيرا، فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء من بعدي، تمسكوا بها وعضوا على النواجذ، وإياكم ومحدثات الأمور فإن كل بدعة ضلالة. فالسلفية ليست دين جديد ولا منهج مبتدع، ولكنها امتداد لفهم الصحابة لكتاب الله وسنة رسوله وتفسير الوحيين والعمل بهما، فرضي الله عن الجميع. أمة الإسلام، إن عالم إسلامي يشهد فتنا، يشهد بمصائب وفتنا ومآسي وسفك الدماء وتخريب الممتلكات وتدمير الأوطان، وهذا يدعو إلى الأسف الشديد والحزن، لأنه الأسف الشديد والحزن عظيم. فواجب حكام الشعوب الإسلامية أن يجتمعوا على الأخوة الإسلامية لأجل الحوار والتفاهم وحل الخلاف ورجاع المختلف إلى أحكام الشريعة ونبذ الخلاف وحقن الدماء وعدم استعمال السلاح فيما يهدي الأمة، وأن نحذرهم من مكائد أعدائهم الذين يحاولون زعزعة ما بين الشعوب وحكامها لإثارة الطائفية للطائفة البغيضة ولزعزعة الأمة ونزع الأمة وسلب أمانها واستقرارها. فالحذر من مكائد أعدائها. إنما ينجي الأمة من هذه الأحداث المصائب أن تحيا التضامن والتعاون بين المجتمعات المسلمة. فيا أيها المسلمون، عندك أساس عظيم، شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله، جمعت قلوبكم ووحدت شملكم، فابنوا عليها من المحبة والمودة، وضعوا اللبنات فوق اللبنات ليتكاتفوا الوحدة بين المسلمين، تبادل الخبرات بينكم في سبيل الاقتصاد والتجارة والسياسة والعلوم العامة وكل ما تحتاج إليه، ليكن التفاهم على المسائل المصيرية والهموم المشتركة، والجهود تبذل في سبيل ذلك. أيها المسلمون، يحقق هذا للمسلمين أمرين عظيمين: أمرا سياسيا وهو قدرة الحكام المسلمين وشعوبها على أن يديروا بلادهم بمحض إرادتهم من غير إملاءات خارجية، وبالاقتصاد أن يزيد معدل الإنتاج ويسير الخير. الفاضلة وابعاد الشر والمنكرات عنهم، وقطع كل وسيلة تفضي الانحراف الأخلاقي من سفور وتبرج واختلاط الجنسين، والسماح للقنوات الفضائية بنشر العري والتفسخ والانحلال الأخلاقي
من كتب ومجلات وإبعاد شبابنا عن هذه المنكرات. عسى الله أن يمن عليهم بالثبات على الحق، فلا بد من توعية صادقة لنحذر الأمة من هذه الوسائل المدمرة. أمة الإسلام، إن المال عصب الحياة وتقدمها وحل مشاكلها، فعلى أرباب الثروات وعلى صناع القرار أن يرشد الأمة إلى أن تصرف هذه الأموال في مشاريع داخل البلاد الإسلامية لتقوية اقتصادها وتهيئ فرصة لشبابها، وأن نعلم أن هناك أموال مودعة لبعض أبناء المسلمين في غير الإسلام في غير البلاد الإسلامية مما ساعد على نمو اقتصادها وتقدمها. فلو كان هذه الأموال تستعمل في الإسلام لأدى إلى نمو قوة اقتصادها وإقامة المشاريع العلمية والاقتصادية في الأمة. وهذا الأمر هو الذي نستطيع بواسطته أن نعالج الفقر والتخلف والبطالة. أمة الإسلام وأن نعالج البطالة والتخلف. أمة الإسلام إن أمة الإسلام ما أحوج البشرية إلى رحمة الإسلام وعدله، فإن البشرية في هذا الزمن رغم التقدم العلمي والمادي إلا أن عند تخلف في الجانب الروحي والأخلاقي، فقدوا العدل والإنصاف والرحمة، فما أحوجهم إلى رحمة الإسلام التي رحم الإنسان والحيوان، وما أحوجهم إلى عدل الإسلام الذي لا يسمح للقوي بالظلم والعدوان ولا يعطيه حق النقد لميزان العدل ليضرب بحق الضعفاء على الحائط وليضرب بحق الضعفاء على الحائط ويتحدون العالم لأسباب مصالحهم الخاصة. فلو كان ميزان العدل بين الناس لما وقع البشرية فيه من هذه الفوضى والعار والتخاذل وتصفية الحسابات على دماء المسلمة وإباء شعوب كثيرة لمصالح مادية. أيها المسلمون، يا شعوب الإسلام، اشكروا الله جل وعلا أن كرمكم بالإسلام وهداكم لهذه العقيدة الصحيحة، فاشكروا الله عليها واحمدوا الله عليها واحرصوا رحمه الله وتعاونوا مع قادتكم فيما يصلح شعوبكم ويقوي اقتصادكم ويجنبكم الزلل، واحذروا من الدسائس التي تحصل بكم وإيقاعكم في ظلمات وأمور تعرفونها. أمة الإسلام، إن هناك شعار في هذا الزمن بين المسلمين يدعو إلى دولة مدنية ديمقراطية غير مرتبطة بالشريعة الإسلامية وتقر كثيرا من المنكرات، وهذا بلا شك بدعوى الحرية الشخصية، وهذا بلا شك ينافي تعاليم الإسلام، يخالف الكتاب والسنة وأصول الشريعة، فإن شريعة الإسلام هي القادرة على التوفيق بين الشعوب بين الأفراد والحكام، ولا يخرج شيء من تعاليم الشريعة عن نطاق الإسلام، فيجب علينا أن نحافظ على ديننا وألا نتنازل عن أي حق من حقوق الإسلام مهما كانت الأحوال. قال الله جل وعلا: ثم جعلناك على شريعة من أمر فاتبعها ولا تتبع أهواء الذين لا يعلمون إنهم لن يغنوا عنك من الله شيئا وإن الظالمين بعضهم لبعض والله ولي المتقين. أمة الإسلام، إن مما أفسد الأمة انتشار الشعوذة والسحر والتنجيم بين أفرادها الذي أفسد العقيدة وأنشأ الخلاف ودمر الأسر وأضر بالأمة وأوقع الشرور والفساد وقطع صلتها بربها وتعلقها بهذه الخرافات والضلالات. ولا شك أن السحر تعلمه وتعلم كفر وضلال، وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون السحر الآية. وقال صلى الله عليه وسلم: اجتنبوا السبع الموبقات وذكر الشرك والسحر فاجتنبوا رحمكم الله. عباد الله، إن الإعلام في الزمن خير أداة لتوعية الشعوب والناس والشعوب وتوجيه الخير أو الشر، ولكن للإعلام الإسلامي تميز عن غيره، فهو إعلام إسلامي يدعو الإسلام ويصلح بين الأمة ويحل مشاكلها، فعليهم الصدق فيما ينقلون وما يدعو من حلول، وأن يكونوا عونا للدعاة والعلماء وأهل الفضل بالتبصير الأمة، وأن يكون الإعلام جادا في عرض قضايا الأمة وحلها بالحلول السليمة المناسبة، وأن لا يجعل فرصة ميدانا منبرا للسوء والفساد.
أيها المسلم أيها الحكام، إن شعوبكم أمانة في أعناقكم، ائتمنكم الله على رعايتهم، فاتقوا الله فيهم وابذلوا كل جهدكم في تحقيق صلاح حياتهم الكريمة ودفع معاناتهم والسعي فيما يحقق الحياة الكريمة كما يريدون. واسسوهم بالعدل والإنصاف، فإن العدل والإنصاف من أسباب التقارب القلوب وحل المشاكل. أيها المسلمون، لقد علمتم وقرأتم ما حل بكم الدول الاقتصادية والصناعية من تحدي اقتصادية وأزمات مالية أوقعتهم في مشاكل عجزوا عن حلها، وهذا والله أعلم من أقوى أسبابه المعاملة الربوية والأنظمة الربوية، فإن الله أخبرنا أن الربا ممحوق البركة. يمحق الله الربا ويربي الصدقات، فعلى المسلمين جميعا بأنفسهم ويخلص اقتصادهم من الربا بجميع أنواعه، فإن هذا خير وبركة. شباب، أيها الشاب المسلم، تحمل قوة جسمية وقدرة جسمية وقوة ثقافية وعواطف جياشة، فاتق الله واستعملها في طاعة الله، ولتكن لك شخصية متميزة، شخصية بالتمسك بالدين والدعوة إليه، واحذر التميع وتقليد الآخرين. أيها الآباء والأمهات، نحن في زمن كثرت فيه المغريات وأنواع الفتن التي صرفت عن دين الله وأفسد أخلاقهم وشغلتهم بالضار، فعلى العلماء وعلى الآباء والأمهات وعلى العلماء وعلى المربين ومراكز التربية أن يحولوا بالأمة، أن يبصروا الأمة ويحذروها من هذه الوسائل المدمرة وآثارها السيئة التي لا خير فيها. أيها الدعاة إلى الإسلام، أيها الدعاة والعلماء، اتقوا الله بأنفسكم واعلموا أن الله شرفكم بالدعوة إليه، فاقبلوا هذه البشرى. إن الله يقول: ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين. والله يقول: ولتكن من أمة يدعون إلى الخير ويأمر بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ادعوا إلى الله دعوة صادقة، ادعوا إلى الله بمنهج واضح، في ظاهره وباطنه، اقتدوا بأنبياء الله ورسله، فإنهم دعوا قومهم إلى دعوة صادقة وفهم قوم أعداء وفهم قومهم منهم، ولكن الشقاء يغلب على من شاء، ولكن الشقاء يغلب على كثير من الناس فيحول بينهم الهدى والتقوى. ألم تسمعوا إلى أنبياء الله يقول قوم هود: أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا. فعلموا هود أنه جاءهم بعبادة الله وحده لا شريك له. ويقول قوم صالح لصالح: قد كنت فينا مرجوا قبل هذا، أتنهانا أن نعبد ما يعبد آباؤنا وإننا لفي شك مما تدعون مريب. ويقول قوم لوط عليه السلام: أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يطهرون. ويقول قوم شعيب أصل قوم شعيب لشعيب: أصلاتك تأمرك أن نعبد أن نترك أن نعبد، أصلاتك تأمرك أن نترك، أي صلاة تأمرك أن نترك، أصل تأمرك أن، قال شعيب: أصل تأمرك نترك ما عمل آباؤنا أو أن نفعل في أموالنا ما نشاء إنك لأنت الحليم الرشيد. وأبو الخليل يقول: أرأي يا عباد الرحمن. أيها المسلمون، ومحمد صلى الله عليه وسلم كان واضحا في منهج دعوته إلى الله، واضحا جليا يعرف قومه منه ذلك. قال الله جل وعلا: فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات يجحدون. ومحمد صلى الله عليه وسلم دعا إلى لا إله إلا الله لإخلاص الدين لله وإلى الأخلاق الكريمة. يسأل أبا سفيان عن دعوة محمد صلى الله عليه وسلم قائل له: ماذا يأمركم؟ قال: يقول: اعبدوا الله لا تشركوا به شيئا ودعوا ما كان عليه آباؤكم، ويأمرنا بالصلاة والزكاة والصدق والعفاف والصلة. قال: أيكذب؟ قال: ما جرب الكذب قط. هكذا محمد صلى الله عليه وسلم دعاة الإسلام. ادعو إلى منهج قويم، إلى منهج واضح في أحواله كلها، وإياكم الدعوات المشبوهة المغلفة التي لا يدرى ما وراءها، تلك الدعوات التي لا يعلم حقيقتها إلا رموزها، وسائر الناس لا يدرون عنها، مخفي عن الأمور.
دعوة سياسية مغلفة لا تهدي الدين ولا التقوى، دعوة تتوزق ولا تجمع، وتوحد وتفرق ولا توحد. نحن دعوة تجمع ولا تفرق، وتوحد ولا تمزق. إن الدعوة الصادقة هي الواضحة في مناهجها وتعاليمها، لا دعوة مغلفة لها صور ظاهرة وباطنة. نريدها دعوة صادقة لا حزبية وتجمعات، نريدها دعوة إسلامية قائمة على المنهج القويم الذي بعث الله به خاتم الأنبياء والمرسلين. حجاج بيت الله الحرام، اشكروا الله أن هيأ لكم وصول إلى بيته الحرام وأعانكم على ذلك. حللتم بديار المقدسة وها أنتم في عرفات متظاهرين بمظهر التوحيد في أنكم تعبدون ربا واحدا وتنتسبون إلى دين واحد، وكلمتكم لا إله إلا واحدة، واقتداءكم بنبيكم محمد صلى الله عليه وسلم، بمحمد صلى الله عليه وسلم، وأداكم لهذا العظيم. وأنتم تنتسبون إلى أمة واحدة تجمعها عقيدة الإسلام وأخوة الإيمان. فاحذروا الشعارات، فاحذروا الهتافات الوطنية والشعارات القومية والرايات العصبية. نحن في بلد الله الحرام في تكبير وذكر وطاعة لله. أيها الحجاج، اجعلوا من هذا التجمع ثبت في قلوبكم وعصفكم، وأن تكون يدا واحدة ضد أعدائكم، وألا تكونوا عونا لأعدائكم عليكم وعلى إخوانكم المسلمين. أيها الحجاج، إنكم أتيتم بيت الحرام فوجدتم حرما آمنا رخاء سخاء، قد هيأ الله الأمن والاطمئنان ورغد العيش، فاشكروا الله على هذه النعمة واعرفوا لهذه البلاد حقها وحقها، واسألوا الله التوفيق والسداد، واحترموا أمن هذا البلد، واحترموا كل الأنظمة التي وضعت لأجلكم وراحتكم، واعرفوا قدر هذه النعمة، وقوموا لله بما يجب. أمة الإسلام، إن الله جل وعلا هيأ لبيت الحرم الشريفين، الحرم الشريف ومسجد رسوله صلى الله عليه وسلم، في هذه الدولة المباركة حكام ورجال صادقين بذلوا كل جهدهم في سبيل راحة الحجيج، وأنفقوا كل غالي ونفيس، كل ذلك في سبيل هذه الأمة، في سبيل صلاح الأمة. فمنذ أن قام عبد الله رحمه الله بجمع توحيد هذه الجزيرة وجمع شملها وإرساء الأمن في ربوعها وإرساء الأمن في ربوعها، وقادة هذه البلاد أبناء الكرام، كل واحد له لمسات في هذا الحج، وكل يسعى في تحقيق مصلحة الحجيج. فما هذه التوسعة الضخمة والتوسعة الهائلة، والمجال الضخمة والخدمات المتكاملة، بذل الأموال والرجال الأمن والتوعية والصحية، وكل ما يحتاج الحج من خير. استمرت الدولة جميع إمكانياتها، فجزا الله خادم الحرمين ولعدي خير الجزاء والثواب، والشكر موصول موصول لوزير الداخلية ونائبه بما قام بواجب، والشكر موصول لأمير هذه المنطقة خالد الفيصل رئيس المركزية وما قام بواجب، فجزا الله الجميع خيرا وآثاروا خيرا على ذلك. أمة الحجاج بيت الله الحرام، أنتم في يوم عرفة، هذا اليوم العظيم أفضل أيام الله على الإطلاق، فالحمد لله على هذه النعمة. هذا يوم أكمل الله فيه الدين وأتم فيه النعمة، أنزل الله فيه على عبده ورسوله محمد: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. هذا يوم أقسم الله به في كتابه العزيز وشاهد ومشهود. هذا يوم عتق من النار. يقول صلى الله عليه وسلم: ما من يوم أكثر من يعتق الله فيه عبيدا من النار مثل يوم عرفة، وإنه ليدنو فيباهي به العباد. اشكروا الله على هذه النعمة، وقوموا لله ما وجب عليكم. أكثروا الدعاء في هذا اليوم، فخير الدعاء دعاء يوم عرفة، وخير ما قال النبي من قبل الأنبياء يوم عرفة: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. هذا يوم من حمل سمعه وبصره ولسانه غفر الله له. في هذا اليوم يتنزل رب الإله في عشية هذا اليوم فيباهي بأهل السماء: انظروا إلى عبادي أتوني شعثا غبرا
وحين أشهدكم أني قد غفرت لكم يا إخوة سيدكم أني قد غفرت لهم فجدوا واجتهدوا. قفوا بهذا الموقف العظيم وتحروا حدود عرفة، وقفوا بها إلى غروب الشمس، صلوا بها الظهر والعصر جمعا وقصرا كما تفعلوا إن شاء الله. انصرفوا إلى مزدلفة فصلوا بها المغرب والعشاء، وبيتوا بها معظم الليل، وللعدد الحق ينصرفوا إلى بعد نصف الليل ليرموا الجمرة ويكملوا حجهم. أيها الحاج الكريم، اتق الله في نسكك وأديها كما أمرك الله به. قف بعرفة، بت بالمزدلفة، ارمي جمر العقبة، احلق أو قصر رأسك، طوف بالبيت واسرع بين الصفا والمروة، ارمي بت بينا وارمي الجمار في اليوم 11 والثاني عشر إن تعجلت، وانصرف إن تعجلت، أو اليوم 13 إن تأخرت. أيها الحجاج الكرام، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، أوصيكم بتقوى الله. حافظوا على هذه الصلاة الخمس فإنها عمود الإسلام والركن الثاني من أركان الإسلام. حافظوا عليها في أوقات جماعة، واعلموا أن من ضيعها أو فرط فيها يخشى أن لا يقبل عمله. فيا أيها الحاج، ائتوا إلى الله في هذا اليوم من جميع الذنوب، إن كنت ظلمت العباد في دمائهم أو أموال وأعراضهم، فتوب إلى الله، توب إلى الله من جميع سيئاتك وخطاياك مهما كثرت وما تعظمت. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. والله يقول: وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون. قوموا لله واستجيبوا لدين الله وأدوا ما أوجب الله عليكم، وتوبوا إلى الله من سيئات أقوالكم وأعمالكم لعلكم تفلحون. اللهم أنت الله لا إله إلا أنت، نسألك بأسمائك الحسنى وصفاتك العليا أن توفق المسلمين طاعتك. اللهم اغفر للمسلمين، اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات، وألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم، وانصرهم على عدوك وعدوهم، واهدهم سبل السلام، وأخرجهم من الظلمات إلى النور. اللهم اجعل حجنا مبرورا وسعينا مشكورا وذنبنا مغفورا يا أرحم الراحمين يا أكرم الأكرمين. اللهم وفق إمامنا إمام المسلمين عبد الله من كل خير، اللهم سدده في أقواله وأعماله، وأمده بالصحة والسلامة والعافية، ووفقه لما تحبه وترضاه. اللهم وفقه لعهده سلم بعد كل خير، وسدده في أقواله وأفعاله. اللهم آمن في أوطاننا وأصل ولاة أمرنا، ووفق المسلمين لطاعتك. اللهم ارفع البلاء عن المظلومين، اللهم ارفع البلاء عن المظلومين، وانصر على من بغى عليهم، إنك على كل شيء قدير. ربنا اغفر لنا ولإخواننا سبقونا بالإيمان، ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا، ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم، واشكروه على عموم نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله.
حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله. استووا الله أكبر الله أكبر. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي الله أكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده ربنا ولك الحمد. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. اللهم صل على السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم
ورحمة الله. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. ربنا لك الحمد. الله أكبر. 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 السلام عليك أيها النبي. السلام السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك. لبيك لا شريك لك لبيك
إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك. إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك
لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد
والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك
لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة لك والملك لا